بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سعادة محافظ بيش الدكتور تريحيد بن عماش آل حفيظ راعي حفلنا هذا، أصحاب السعادة رؤساء المراكز ومدراء الإدارات وشيوخ القبائل وأعيانها. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا في يوم ينحني له التاريخ إجلالا ويتسامى به السعودي ويتعالى. إنه يوم ذكرى البيعة السابعة، احتفظت بيش بكافة مراكزها وقراها. تحتفي هذا المساء بحلول الذكرى السابعة لنؤكد فيها الولاء والوفاء لمقام خادم الحرمين الشريفين يحفظه الله، سائلين الله أن يظل وطننا متربعا عرش التقدم والازدهار في ظل قيادتنا الحكيمة. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. فدوى أنا لهذا الوطن وفدوى أنا للقائد الشهم الكريم سلمان راعي السيف بين العالمين وولي عهده باني الرؤية لمستقبل متين. وفدوى أنا للبيرق اللي في السماء يحمل بوسطه كلمة التوحيد والنهج المبين. وفدوى أنا الأحلى وطن وفدوى أنا الأغلى وطن. يا أبو فهد هذه أيادينا تبايع للوطن وفي رقابنا عهد قديم بيعت وفا وبيعت ولا بحكامنا اللي حكموا بشرع الإله. سلام ربي العظيم عليكم أيها المحفل الكريم، سلام على دار آل سعود، سلام من الأحفاد إلى الجدود. دمت لنا فخرا، دمت لنا أمنا، دمت لنا وطنا. مدي أياديك مع أيدينا نعزز بيعتنا، بيعة العهد والوفاء والأمن والرخاء والنهضة والنماء، بيعة بالحب والولاء. عهد سلمان الندى عز وعزم، عهد سلمان الندى، عهد سلمان الندى عز وعزم، وانتصارات وأمجاد وحزم. أدبر الإرهاب مهزوما ذليلا وتنامى في بريق الزهو حلم. للسعودية في الآفاق صرح عسجدي فوق هام الفخر يسمو. للسعودية في الآفاق صرح عسجدي فوق هام الفخر يسمو. رؤية بيضاء من وحي محمد صاغها للشعب والأكوان تشهد باسطا للأرض كفا من طموح
بمياه الفكر دوما يتجدد وانبرى وانبرى يفتح للآمال بابا ألهم الرمل المعاني فتأبشت وانبرى يفتح للآمال بابا ألهم الرمل المعاني فتأبجد فارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر رددي الله أكبر يا بلادي يا بلادي يا بلادي. نبايعكم على المجد العتيق سعوديون في الوهج العريق نبايعكم على المجد العتيق سعوديون في الوهج العريق أيا سلمان يا ملكا تسامى ويا صبحا تفردا بالبريق فسبعا فسمعا طاعة حبا ولاء أريق الشعر يا لغتي أريقي فسمعا طاعة حبا ولاء أريق الشعر يا لغتي أريقي وزفي من ربابيش نشيدا سعوديا بمعناه العميق وزفي من ربابيش نشيدا سعوديا بمعناه العميق وطن الشموخ وطن الشموخ على مدى الأعوام رمز السلام وقبلة الإسلام النور من جنبيك يولد باسما والحب والأدب الرفيع السامي هتفت لذكرك كل أفئدة المدى وتراقصت تهديك عطر سلامي روحي فداك ومهجتي وجوانحي وجوارحي ومشاعري وعظامي روحي فداك ومهجتي وجوانحي وجوارحي ومشاعري وعظامي يا موطني من ماء جودك نرتوي ومن العطاء الدائم المترامي يا موطني من ماء جودك نرتوي ومن العطاء الدائم المترامي إني أحبك خفقة أعلنتها للناس للأقمار للآكام فتراقصت عشقا ورود قريحتي وتفتقت بالشعر والإلهام.